السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. هي هلت ليالي العيد بقى، وهنعمل الغريبة بتاعتنا وهنعمل الكحك. مقادير الغريبة: الغريبة معروفة 3 2 1، يعني كوبايتين دقيق عليهم ذرة ملح، نص كوباية سكر، بياض بيضة فانيليا، وكوباية سمنة بالمج اللي هو بالمعيار العادي جدا اللي احنا بنعاير بيه كل حاجة. سهلة خالص وهنشتغل فيها بمضرب البيض. تعالوا نشوف هنعمل ايه. نحط السمنة الأول، وهنحط نص كوباية سكر، ونضرب بقى كده بالراحة. بصوا هنضرب كويس جدا بمضرب البيض كده لغاية ما تديني قوام كريمي. طبعا لو ما عندكيش مضرب بيض يبقى بايديكي أو في الخلاط. والله أنا مرة عملت في الخلاط، كان المضرب بايظ وعملته في الخلاط. بصي السمنة فتحت ازاي أكتر. طبعا السمنة اللي عندك، يعني مش طبعا لو بلدي تبقى افضل، لكن مفيش بلدي يبقى اي سمن. هننزل بقى ببياض البيضه لغايه ما نتوهه خالص، مع طبعا على رشه فانيليا. خدوا بالك الغريبه زي البيتي فور، لو حطيت لها بيكنج باودر هتفرش، لان هو بياض البيضه ده هنا بيعمل المعادله اللي هي ايه بتاعه البيكنج باودر، فبتديها الهشاشه بتاعتها. الغريبه تحطلهاش بيكنج باودر، هي عباره عن سمنه ودقيق وسكر بس. عامله ازاي؟ قوامها كريمي وناعم وحلو. هنبتدي بقى نضيف الدقيق حبه حبه، بس خدي بالك اوعي يحسك انك تعجني. احنا هنلم الايه الخليط. هنحط حبه دقيق. هنشتغل بالدقيق حبه حبه. احنا معانا كوبايتين دقيق وعليهم ذره الملح بتاعه الايه المخبوزات. بسم الله كده وايه. بصي كده خلاص اهي، عجينه لينه وطريه في منتهى الجمال اهي. هنبتدي بقى ايه نشكلها. لقيتيها سايحه منك قوي، دخليها التلاجة 10 دقايق وبعدين شكليها. نبتدي بقى نشكلها. ممكن مثلا لو عندك لوز ممكن، ممكن حاجة تاني مثلا، ممكن سوداني. يعني بأي طريقة انت عايزة تشكليها تشكليها، دي حاجة ترجع لك. بصوا بقى كده احنا عملناه اهو، وهندخلها الفرن. الغريبة ما بتاخدش ثواني لانها سمنة وسكر ودقيق، فيا دوبك وشها بيفضل ابيض يا دوبك من تحت كده، يا دوبك تبقى لونها ذهبي، تفضل وشها ابيض زي ما هي. اوعي تنسيها في الفرن، تقعدي قدام الفرن وانت بتخبزيها. بصي الغريبه بقى، بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله. بصي ده اللي احنا كنا بنقول عليه. بصي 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 ناعمه ازاي، بصي دايبه ازاي. بصي السمنه حتى في ايدي باينه اهي. بصي دايبه في منتهى الجمال. الغريبه 2 3 1. بصي جميله ازاي ما شاء الله لا قوه الا بالله. عيد بقى وهنعمل الغريبه بتاعتنا، وهنعمل الكحك والبسكويت. انا شخصيا ما باكلش الغريبه، يعني هي ما بتحبنيش بصراحه، هي ما بتحبنيش. فانا عاملاها لحفيدتي، هي اللي بتحبها. ما اعرفش بتحبها ليه، ما بس هي بتحبها، فانا ايه عاملاها لحفيدتي. انما انا شخصيا لا هي بتحبني ولا انا بحبها. فعملت لها كل كوبايتين دقيق يا دوبك على ايه على قدها. تحشيها تعمليها باي حشوه او تعمليها ساده، ده برضو حاجه ترجع لك انت، يعني مش لازم تحطي لها اي حاجه. كل عام وانتم بخير، تقعد عليك كل يوم بخير يا رب. وزي ما قلت لك الغريبه ما ينفعش تحطي لها بيكنج باودر، زي البيتي فور بالظبط. ساعه ما تحطي لها بيكنج باودر تفرش على طول، تفرش يعني تبقى قد كده، قد الفطيره كده. فكل سنه وانتم طيبين وبالعوده الايام ان شاء الله. بحبكم في الله.